السلام عليكم ومرحبا بالجميع. كنتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. دونك ان شاء الله تعالى في هذا ليكزرسيس هذا غادي نخدموا كيفاش لا ريزوليوشن ديال كيلكو زيكواسيون اي كيلكو انيكواسيون بالنسبه لا فالور ابسولو. بالنسبه للفيديو اللي كنت حطيت قبل وليت مسحته حيت كان عندي واحد الخطا في التخراج، فاليوم ان شاء الله تعالى غادي نصحوا هاد الاخطاء هذه ونخدموا لي زيكزرسيس ديالنا. فغادي نبداو بلي زيكواسيون هما الاولين. فعندنا ليكواسيون الاولى عندنا لا فالور ابسولو ديال 5 اكس موان 11 كتساوي 3. هنا اون جينيرال عندي الا كانت لا فالور ابسولو ديال اكس كتساوي ا، فهنا عندي جوج الحالات، اما ان اكس كتساوي ا او اكس كتساوي موان ا. هو الشيء اللي غادي ندير هنا، يعني هاد المعادله غتعطيني جوج المعادلات، فغتعطيني 5 اكس ناقص 11 كتساوي 3، اولا 5 اكس ناقص 11 كتساوي ناقص 3. دونك هنا كنحل لي دو زيكواسيون بالطريقه سهله العاديه ديالنا. عندي ليكواسيون الاولى وعندي ليكواسيون الثانيه. دونك بور ليكواسيون الاولى عندي 5x moins 11 égale 3. دونك هاد الموان 11 هادي الا درت لها ترونسفير للجهه الاخرى كتولي بلس، هادشي شفناه في المعادلات. دونك 5x égale 3 plus 11 اللي هي 14. Donc 5x égale 14, c'est-à-dire x égale 14 sur 5. هذا البروميير سوليوشن. لا دوزيام سوليوشن بالنسبه للمعادله الثانيه عندي 5x ناقص 11 كتساوي ناقص 3. كنخرجها معادله عاديه، يعني 5x كتساوي موان 3 بلس 11 كتساوي 8، يعني x كتساوي 8 سور 5. هنا عندي 14 على 5 تقريبا كتساوي 2 راها قريبه ل 3، و8 على 5 كتعطيني 1 شي حاجه. دونك فاش كنبغي ندير لونسومبل دي سوليوشن اس شنو كتساوي؟ كتساوي هاد جوج ديال الاعداد. غير تنحاول نكتبهم بالترتيب من الصغير للكبير. دونك غادي عندي 8 على 5 وعندي 14 على 5. دونك هذه بالنسبه لليكواسيون الاولى. بالنسبه لا دوزيام ايكواسيون عندي لا فالور ابسولو ديال x موان 6 كتساوي موان 9، وهذا هو الخطا اللي كان في الفيديو اللي قبل. دونك هنا لا فالور ابسولو ديال x سي امبوسيبل باش تكون كتساوي واحد لومبر اللي هو نيجاتيف. فلما كتكون لا فالور ابسولو كيعطيونا لا فالور ابسولو كتساوي واحد لومبر اللي هو نيجاتيف، ديريكتومون اس ديال هاد ليكواسيون كتساوي هي المجموعه الفارغه لونسومبل فيد. دونك بور لا دوزيام لا تروازيام عندي نفس الشيء، عندي 5x موان 7 غادي تكون كتساوي 2x بلس 1، ou bien 5x موان 7 غادي تكون كتساوي موان 2x بلس 1، يعني العدد والمقابل ديالو. هنا كذلك غادي نحل جوج ديال لي زيكواسيون. عندي ليكواسيون الاولى وليكواسيون الثانيه. ليكواسيون الاولى هي 5x موان 7 égale 2x plus 1. عندي 5x moins 2x. دونك اون فوا كنقلب واحد العدد من جهه لجهه كنقلب الاشاره. دونك عندي 1 زائد 7. دونك هنا 3x égale 8، c'est-à-dire x égale 8 sur 3. هذا لا سوليوشن الاولى. بالنسبه لليكواسيون الثانيه عندي 5x moins 7 égale moins 2x moins 1، يعني 5x plus 2x égale 7 moins 1 اللي هي 6. دونك هنا عندي 7x égale 6، c'est-à-dire x égale 6 sur 7. دونك هنا في لي دو سوليوشن عندي 6 على 7 تقريبا هي 0 شي حاجه،
و8 على 3 هي 2 شي حاجه. دونك فاش كنبغي نكتب لونسومبل ديال لي سوليوشن اس كنبدا من الصغير اللي هو 6 على 7 ثم الكبير اللي هو 8 على 3. هذا بالنسبه لليكواسيون الثالثه. بالنسبه لليكواسيون الرابعه دونك عندي دي هي لا فالور ابسولو ديال 3x au carré plus 5x moins 7 égale la valeur absolue ديال 3x au carré plus 12x plus 7. دونك غنخدموا بنفس الطريقه اللي خدمنا بها من قبل، يعني غادي تعطيني دو زيكواسيون. ليكواسيون الاولى شنو هي 3x au carré plus 5x moins 7 égale 3x au carré plus 2x plus 7. هذه ليكواسيون الاولانيه. ليكواسيون الثانيه غتعطينا 3x au carré plus 5x moins 7 égale moins ديال 3x au carré plus 2x plus 7. دونك شاك ايكواسيون غادي نخدموها بوحديتها. عندي ليكواسيون الاولى كتعطيني 3x au carré plus 5x moins 7 égale 3x au carré plus 2x plus 7. دونك غادي نجمع في طرف واحد باش يمكن ليا يبان ليا الحساب. دونك عندي 3x au carré غنجيب 3x au carré هنايا غتولي هي موان 3x au carré. عندي بلوس 5x غنجيب 2x وغتولي موان 2x إيكال عندي هنا 7 موان 7 إلا جبتها للجهة الأخرى كتساوي بلوس 7. دونك 3x au carré موان 3x au carré دونك سي 0. كتبقى ليا 5x موان 2x اللي هي 3x إيكال 14 c'est-à-dire x égale 14 sur 3. هذه اللي عطاتنا ليكواسيون الاولانيه. Pour la deuxième équation عندي 3x au carré plus 5x moins 7 égale moins 3x au carré moins 2x moins 7. حلينا هاد القوس. دونك عندي 3x au carré غادي نجيب الموان 3x au carré غادي تولي هي بلوس 3x au carré. عندي بلوس 5x غادي نجيب 2x تولي بلوس 2x إيكال عندي هنا موان 7 وموان 7 إلا جبتها لهنا غادي تولي بلوس 7. دونك هنا عندي 6x au carré بلوس 7x إيكال 0. دونك هنا كما شفنا السنه الماضيه فاش كنا كنحلوا لي زيكواسيون هنا لا درت الفاكتوريزاسيون باكس هنا غتبقى ليا 6x وهنا غادي تبقى ليا بلس 7 ايكال 0. دونك عندي مولتيبليكاسيون ايكال 0 سيتادير لا 1 دي 2 ايكال 0 فغادي تكون عندي سوا x ايكال 0 ou bien 6x plus 7 égale à 0. C'est-à-dire 6x égale moins 7, x égale moins 7 sur 6. Donc, هنا في هاد l'équation هادي عندي 3 ديال لي سوليوشن. عندي x égale moins 7 sur 6, x égale à 0 et x égale 14 sur 3. Donc, S. Donc, العدد الصغير هو ناقص 7 على 6 0 et 14 sur 3. Voilà l'ensemble ديال les solutions ديال هاد l'équation هادي. Donc maintenant غادي نمشيو نصاوبو les inéquations المتراجحات. فعندي المتراجحة الأولى عندي 3 moins x sur 5 strictement inférieur à 10. Donc en général فاش كتكون عندي واحد la valeur absolue ديال x inférieur ديال واحد a فهذا كيعني على ان x ما بين moins a و a. يعني هنا في هاد ليكواسيون هادي غادي تكون عندي 3 moins x sur 5
غادي تكون محصوره ما بين ناقص 10 و10. وهنا يعني الخدمه غادي تولي عاديه. الا ضربت الفوق، لان هنا عندي بحال الا على 1 وهنا على 1، فاذا ضربت هنا البسط في 5، 5 على 5 هي 1. فهمنا؟ كذلك هنا غنضرب في 5 وهنا غنضرب في 5، فغادي تعطيني هي موان 50 3 موان اكس، وهنا غادي تكون عندي 50. الا بغيت نحيد 3 غادي ندير ناقص 3، هنا كذلك موان 3، هنا كذلك موان 3، فغادي تبقى ليا فقط موان اكس ما بين موان 53 وهنا 47. هنا عندي نومبر نيجاتيف، فباش نضرب في الموانزه باش نحيد هاد الموان هادي غادي تعطيني اكس، فغادي نقلب العددين وغادي نقلب لي سيني ديالهم، سيتادير 47 غتولي هنا والموان 53 غادي تولي هنا، وغادي نقلب الاشارات، يعني هذه غادي تولي بوزيتيف وهذه اللي بوزيتيف غادي تولي نيجاتيف. دونك لونسومبل دي سوليوشن هنا في لي زينيكواسيون كيف شفتوا في المعادلات في لي زيكواسيون كان على شكل دي نومبر تو سامبلومون، مي في لي زينيكواسيون كيكونوا عندنا سو فورم ديال لي زانترفال. فهنا غادي تكون اس شنا هي لانترفال، هنا عندي ستريكتومون دونك غادي يكون مفتوح، غادي يكون موان 47 53 ميم شوز. هذا بالنسبه لينيكواسيون الاولى. بالنسبه لينيكواسيون الثانيه، هنا فاش كيكون عندي اصغر من ا كيكون عندي محصور ما بين هاد جوج ديال الاعداد. دابا فاش كيكون عندي اكبر سوبيريور، دونك الا كانت عندي اكس سوبيريور ديال واحد لو نومبر، فهنا كتكون اكس سوبيريور ديال هذاك لو نومبر او بيان اكس انفيريور ديال يعني لوبوزي ديال هذاك لو نومبر، سيتادير غادي تكون عندي 3x moins 2 supérieur à 4 ou bien 3x moins 2 inférieur à moins 4. وغادي نحل جوج ديال لي زينيكواسيون. دونك عندي هنايا 3x غادي تكون supérieur، عندي moins 2 الا جبتها لهنا غتولي بلس 2 سيتادير 6 ياك. عندي 3 نومبر بوزيتيف يعني يمكن لي نقسم عليها بدون اي مشاكل، فغادي تعطيني x supérieur à 6 sur 3 c'est-à-dire x supérieur à 2. بالنسبه لا دوزيام عندي 3x inférieur، عندي moins 2 الا جبت هنا غتولي بلس 2 دونك moins 4 plus 2 c'est moins 2. غادي نديفيزي على 3 اللي هي نومبر بوزيتيف دونك x moins 2 sur 3 ياك. دابا خاصني لا سوليوشن ديال هاد لينيكواسيون هذا هي لانترسيكسيون باردون هي الاتحاد ديال هاد جوج ديال المجالات. فعندي المجال الاول عندي اكس اكبر ستريكتومون سوبيريور ا 2، دونك هاد المجال هو شنو هو باردون هو 2 بلس لانفيني، وهذا المجال هذا عندي x inférieur à moins 2 sur 3 غادي يكون هو المجال moins l'infini moins 2 sur 3 ومفتوح. دونك لونسومبل ديال لي سوليوشن اس شنو غادي تكون؟ غادي تكون هي الاولاني تنبداو من الانترفال الصغير، ماشي الصغير يعني فيه هو، ولكن زعما الاعداد اللي هي اصغر، اتحاد ديال 2 بلس لانفيني. فهمنا؟ طيب هذا بالنسبه للثاني. بالنسبه للثالث عندي دونك عندي انفيريور او ايغال، دونك غادي تكون عندي moins 6x plus 7 sur 12. هنا غتكون صغر من 3 وهنا غادي تكون عندي moins 3. دونك كما درنا قبيله يعني غنخدموها عادي، غادي نضرب كلشي في 12 باش نحيد هذا المقام، فغتعطيني هي 36 moins 6x plus 7 وهنا غادي تكون عندي 36. دونك باش نحيد 7 خصني ندير moins
7 ميم هنايا غادي نديرها فغادي تعطيني موان 6 اكس هنا موان 36 موان 7 هي موان 41 ماشي 41 43 باردون وهنا غتكون 36 ناقص 7 اللي هي 29 يعني موان اكس غادي نقسم على 6 فغادي تعطيني موان 43 sur 6 وهنا غتعطيني 29 sur 6 دونك عندي هنا هذه الموان اكس دونك بوغ بلوس اكس خاصني نقلب الاعداد ياك دونك اكس غادي تكون غنقلب الاعداد ونقلب الاشارات غادي تكون عندي هي 29 على 6 و 43 وناقص 43 على 6 دابا يلا قلبت الاعداد دابا غادي نقلب الاشارات هنا عندي زائد غتولي ناقص وهنا عندي ناقص غادي تولي زائد وغادي تكون لونسومبل ديال لو سوليوشن هنا اس شنو كتساوي لانترفال اللي كيبدا من ناقص 29 على 6 حتى ل 43 على 6 هذا بالنسبه للثاني بالنسبه للاخراني دونك هنا فقط للتاكيد ياك عندنا غادي تكون عندنا 3x plus 8 supérieur ou égal à 7 ou bien 3x plus 8 inférieur ou égal moins 7 donc هنا donc عندي 3x supérieur ou égal quoi عندي 7 moins 8 plus 8 لا جبتها لهنا غتولي moins اللي هي moins 1 c'est-à-dire x supérieur ou égal moins 1 sur 3 ما كنقلبش لو سيني ديال هاد ديال لينيكواسيون علاش لان العدد اللي كنقسم عليه موجب ما عندوش علاقه بالموان او بيان غادي تكون 3x انفيريور او ايغال عندي موان 7 وغادي نزيد عليها موان 8 غادي تكون هي موان 15 c'est-à-dire x inférieur ou égal moins 15 sur 3 اللي هي x inférieur ou égal moins 5 دونك هاد الانترفال هذا غادي يكون عندي هو supérieur ou égal moins 1 sur 3 يعني هو الانترفال moins 1 sur 3 plus l'infini و x inférieur ou égal moins 5 غادي يكون هو الانترفال moins l'infini moins 5 دونك l'ensemble ديال لي سوليوشن S شنو كتساوي هاد الانترفال moins l'infini moins 5 union ديال moins 1 sur 3 plus l'infini دونك كنتمنى ان هاد لي زيكواسيون اي لي نيكواسيون يكونوا مفهومين ان شاء الله تعالى غادي نخدموا دي زوطر نكونوا شويه طالعين هكذا في النيفو باش نضبطوا جميع الحالات ديال لي زيكواسيون اي لي نيكواسيون دونك شكرا على المتابعه ديالكم كنتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم.